كيف كيعرف كلشي، هذا العام كانت الدورة 18 المهرجان حد كورت. هذا المهرجان اللي كيجيو ليه الناس اللي مبليين بالتراث، وخصوصا بالتبوريده وركوب الخيل من كاع المناطق في المغرب. الموسم ديال حد كورت بالنظر لقيمته والشهرة ديالو كانوا كيجيو ليه الصربات بزاف، وهذا الشيء كان كيدير مشاكل للجنة المنظمة اللي كان خصها توفر لهم البارود وتنظم لهم النوبة وسط المحرك وزيد وزيد. هاد العام اللجنة المنظمة برئاسة السي احمد الغزوي قررت باش تحدد عدد الصربات ووضعت شروط كاللبسه والسرج تكون موحدة وعدد الفرسان في كل صربه. هاد الشروط ديال هاد العام خلات فقط اجواد الصربات هي اللي تشارك في هاد الدورة، واللي كان عددها 48 صربه. ومن بين هاد الصربات كانت صربه المقدم ايمن حرماتي ممثل جماعة صفصاف. ايمن اللي ولد جينات تمقدميت من عند الاب ديالو الحاج خالد حرماتي. الا جينا نهضروا على ال parcours ديالي، بديت مع السي محمد زغلول وبديت مع السي سعيد صافي اللي هما نقدر نقول لهم انهم هما الشيوخ ديالي. بغض النظر ان الوالد ديالي تا هو مقدم surtout في هذه المنطقة هذه، donc هو ما بقاش تيتقدم، دوز لي انايا تقدميت. donc غالبا تنعمروا موسمات في الجهة ديال الدار البيضاء، وضروري عندنا موسم واحد هنا في البلاد تنبغيو نجيو لهنايا ونشطو، كيعجبنا هذا الجو هذا، خصوصا ان حد كرت موسم اللي بلدي، انه كترجع للتراث القديم وكترجع كتشم واحد الريحة ديال البلاد. الحاج واخا دوز تمقدميت لولدو باقي كيسهر على كل صغيرة وكبيره وكيراقب كل التفاصيل اللي كتخص الصربه ديال ايمن. شوف هذا الشيء ديال السي ضفير، هذا الشيء ديال التبوريده، هذا العالم ديال التبوريده ما خصوش غير واحد اللي يراقب كل كبيرة وصغيره، خاص جهود، تضافر جهود من القريب ومن البعيد، الصحاب والخوت والوالدين وكل شيء، ويا ربي، لان كيتطلب مجهودات كثيرة باش يعني الواحد بوحدو يتغلب. donc كيف خاص العوين، ضروري من العوين، هادشي علاش ضروري. شوف الخيل كتبغي العوين، الوالد ديالي الحمد لله واقف معنا، العائلة كلها الحمد لله واقفة، الركاب حتى هما ما كيبخلوش علينا بالجهود ديالهم، العمارات كنشكروا جنود الخفاء حتى هما ديالنا. donc الحمد لله لحد الساعة الامور غادا على ما يرام، تنتمناو السلامة للجميع واللهم يسر يا ربي. وقصة عائلة حرماتي مع مهرجان حد كورت بدات منذ اول دوره واللي اسسها المرحوم قاسم الغزوي 2004. بيني وبينك هذا موسم ديال البلاد، يعني حنا بالقصيري وحد كورت ما كاينش فرق. داير انا امي غزويه، هي جوج هما غزيه. donc من جهة اخرى ثانيا انايا شاركت ملي كان المرحوم قاسم الغزوي هو اللي اسس المهرجان اولا، وهو اللي اسس هذا الشيء ديال التبوريده داخل حد كورت، وانا يعني كصديق ديالو داك الشيء كان طلب مني باش ندخل، وفعلا جبت الناس صحابي من كازا دار بيضاء وشاركنا في 2007 و2008 و2009. واخا الحاج خالد ما بقاش كيركب، لكنه ما كيبخلش على شي حاجة عندها علاقة بالخيل والتبوريده. بحال هذا العام تكلف لهم كل ما يخص صربة المقدم ايمن اللي جايين من كازا، من تنقلات، خيمات في اعلى مستوى واجواء مريحه. والحمد لله حنا في الضيافة ديال خونا ايمن حرماشي اللي كبر بينا وعرض علينا، وجينا لهذا المهرجان، جينا عدد الناس مشهورين ورحبوا بينا، ترحب بهم الجنة ان شاء الله. وحنا والله يركبنا ركوب العز وينزلنا نزول الطاعة، والله يسهل على خويا ايمن شي ضريبات يكونوا زوينين وتفرجوا ونضحكوا. وهاد الجمعة راه ديال الفراجه وديال الضحك وديال النشاط، والدراري بيناتهم راه قلوب مسلمة، كلشي فرحان، كلشي ميسر، والحمد لله على كل حال، الحمد لله. منين اخويا؟ منين حنا يا خويا؟ جينا من كازا بالضبط من مديونه. مزيان، مشرفين السيد. الصربه ديال ايمن حرماشي. ايمن حرماشي مع مراكب. تبارك الله هادشي زوين، كاين التنظيم وكاين الصورة الحمد لله، وداك الشيء في المستوى. رحبوا بينا الناس، الله يعطيهم الخير. تحية السي ايمن، تحية المصاب. وحيت الركوب والتبوريده عندهم تقاليد وطقوس كتبدا من الاطمئنان على الخيل سواء في صحته ولا النفسية ديالو نهار الركوب، زيد عليها السرج والمكحله، عاد كيشوف الباردي الزي ديالو باقي المستلزمات اللي كتخصو. الاسم ايوب العباشي، فارس بن فرسان ايمن الحرماشي. الاستعدادات كيف ما سولتيني ضروري خاصك تقاد، لا خاصك شي حاجة في سناح، شي قطعات، شي حاجة ضروري خاصك تقاد. دابا خاصك تسنح تقاد امورك، كتدخل كتلبس حويجات ديالك، كتصلي ركعات ديالك، كتقرا الفاتحة صافي، وكتنوض كتركب، كتنوض كتمشي للمحرك صافي، وكتبدا ديك الساعة مرحلة البارود، كتوكل على الله وكتبدا ديك الساعة. حتى المكحل صربت المقدم ايمن كتعامل معاهم بكل احترافية. وعندهم واحد مختص فيهم. تنعمروا من ناحية البارود المكحله، من ناحية دكان تنجلو بالرقيق هو الاول، تنجلو بالرقيق عندك تندوزو للحالات الغليظ. هذا ناحية الغليظ تنخبطوا على حسب المكحله، ضربيه 6 ضربات، 5 ضربات، 8 على حسب. وتجي تقلبيها من البجبوج واش خارج البجبوج ولا لا، باش ما ترقدش. تقلبيها واش خارج البارود من هذا البجبوج، كان خارج بارود راه يسرق. وطلبوا التيسير للجميع. المقدم ايمن هو بمثابة المدرب والكوتش ديال الصربه، كيحاول يطلع المعنويات للعناصر ديالو ويعطيهم الخطة والتوجيهات قبل كل ركبه، ومن بعدها كيقراو سورة الفاتحة وما تيسر من الدعاء وكيتوكلوا على الله. تنديروا الفاتحة ديالنا وتنهضروا شوية على كان شي حاجة نصلحوها في الركوب، تنهضروا على بحال دابا كان شي عاود ما خدام شي جهة تنبدلوا لجهة اخرى، تنحاولوا ننصحوا الدراري ونزيروهم ونفيقوهم معنا حتى نمثلوا دابا حنا القبيلة ديالنا تنمثلوها في هذا المهرجان هذا، خصنا نظهروا باحسن حله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. لا اله الا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عاشق الفيلم صليوا عليه. اللهم صل عليه يا رسول الله، اللهم صل عليه يا رسول الله، اللهم صل عليه يا رسول الله وجنبي. تنشكروا اللجنة المنظمة والسلطات على راسهم السيد العامل اللي اليوم بحضوره اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا ما امكن نفرجوه. تنشكرهم على المجهودات ديالهم انهم حضروا لنا ان شاء الله، الحمد لله حضروا لنا البارود، القوات المساعدة اللازمة، حضروا لنا المنصة و les tribunes les gradins اللي الجديد الحمد لله هذا العام في هذه النسخة هذه. تنشكرهم على هذا النظام ديالهم ونطلبوا السلامة للجميع. حنا كاعضاء مع السي الهرماطي وعرض علينا وجينا وعجبنا الحال، عجبنا الحال. هذا الشيء زعما حقيقة خصو كل سنة يتعاود ويتكرر. داك الشيء زعما عجبنا بكل صراحة، عجبنا واللي كنتمناو الا الخير.